شعارنا لا للاختلاف لا للتفرد، فهذا نوع من أنواع التمرد، ألا نشبه بعضنا انبتات عن الجذور، ألا نكرر بعضنا من الانتماء تجرد. حكم كان قاسي، هو عامين سجن تم استئنافه وبقات الإدانة، لكن ثم عام سجن. صحيح معناتها نقص الحكم، لكن المبدأ انه نرجع على حيثيات القضية وملف ومظروفات الملف، ما فيه حتى دليل إدانة وما فيه حتى مقتضيات قانونية أو أي آثار تخلي المحكمة تحكم بالحكم هذا على قساوته. هو محضر بحث تم فتحه من طرف باحث البداية على أثر تشكي واحد من زوز أولاد هذوما. وقت اللي مثلوا للزوز قدام باحث البداية تم معناها التخلي على أصل النزاع اللي بيناتهم وتحويل وجهة الملف إلى جريمة اللواط، وتوجهت لهم للزوز. علاش؟ لأنه ثم اعترافات سلبت من واحد منهم. الواحد منهم هذوما، علاش تقول لي واحد منهم علاش مش من الزوز؟ نقول لك أنا واحد منهم لأنه شكلا معناها هكا وليد سروال مقطع سروال قصير، لأنه أنا كنشي نشوف محضر بحث، شوف إنسان ماشي يحكي وراه ثم في التقديم القضية يقولوا اختلف على فلوس بناء على علاقة، معناها حبوا يوظفوا حكاية الفلوس على علاقة، لكن هذا ما كانش عين الحقيقة. عليه؟ لأنه أضعف الإيمان شكلا وإجرائيا معناها قدام باحث البداية لم يتم احترام القانون عدد 5 اللي هو معناها تمكينه من الحضور أمام باحث البداية، معناها يحضر إلى جانبه محامي معناها ويتكفل له ويتضمن له جميع معناتها الحقوق المشروعة، وإنه يتسمع في كنف معناها القانون وبكل أريحية وما تسلبش منه اعترافاته. اللي خليني كيف نقول إنه راو قدام المجلس سواء في الطور الابتدائي وإننا ما نبتش أو في الاستئنافي أنكر للزوز، يقول لك احنا الخلاف هذا اللي بيناتنا هو مالي لا علاقة له باللواط وبمقتضيات الفصل 230. للأسف محكمة البداية أدانت كما قلت لكم بكري، وكان ثم طرف ثالث قد لأنه قاصر أو الله أعلم تمت إدانة الشخصين هذوما دون الطرف الثالث اللي تم معناتها إخراجه من النزاع والقضاء في حقه بعدم سماع الدعوة معناها وذلك كل. وكيف نجي أنا نشوف الحكم لا أجد تعليلا ولا تبريرا لإدانة اثنان وتبرئة الآخر، لأني نلقى وحيث ثبتت إدانة الطرفين الأولين طبقا لمقتضيات الفصل ونسردوا الفصل 230 كما هو يجي في المجلة. كيف باش نبرأ الشخص الثالث نقول وحيث لم يثبت ما يتوفر به أركان الفصل 230 ونعاود نسرد ويجي نص الحكم 2 عام سجن في حق الشخصين زوج أشخاص هذوما. الملفت للانتباه إن مشينا للمحكمة الاستئناف وخاطر أنا وقتها دخلت في الملف وأثرنا الدفعات هذه اللي هي أنا حاولت معناها نجيبها لك بطريقة من الأول شوية هكا سلسة مبسطة، اللي هي الفصل اللي هي القانون عدد 5 إجرائيا راهو باحث البداية ما احترمش، حبينا المحكمة تكون معناتها قولوا احنا الفصل مثل 230 متوفر هو نص قانوني موجود في المجلة وما زلنا قاعدين نتعاملوا به، لكن أنا حبيت نمشي ما أبعد شكلا إجراءات. أنت يا محكمة كون جريئة في قراراتك وابطل إجراءات التتبع التي لم تحترم من طرف باحث البداية. أول حاجة حول وجهة النزاع بين الطرفين معناها وجه لهم ولا معناها خلى النيابة توجه لهم تهمة الفصل 230 وزيد لم يحترم أبسط الإجراءات من حضور محامي من الفحص. وتنجيو لحكاية الفحص لأنه الفحص هنا مش نقصد به اللي باش نجيوه الفحص خاطر الإنسان نجم يعتدى عليه في المراكز وهذا موجود ومازال موجود، وأكون شاهدة عيان معناتها ولو معناتها شهادة حق هي إنه راهو مازال ثم ممارسات والدليل معناها في وضعيات هذوما
خاصة الاستثنائية متاع الإنسان اللي معناه الأشخاص اللي قاعدين يميزوا فيهم اجتماعيا علينا، ثم انتهاكات. نجيو للأصل، قلنا لها يا محكمة راه لا عندك تلبس، راه عندك معناها شهود، لا عندك اعتراف، الطرفين أنكر. نقول لك أنا نجيك يا محكمة نقول لك راهو أنت أمامك، أنت كمجلس أنا راني قدامك، ويقينا من الأشخاص أنه كي يقف قدام المحكمة ستكفل له الضمانات القانونية. يجي قدام المحكمة ويقر بالحقيقة ويتكلم ويلقى روحه سيكوريزي، وراها عباد محامين، وراها قدامه مجلس وهيئة كاملة في كنف السرية باش يحكي شنو اللي عنده. نجي نقول لك راهو إنسان أنكر ما نسب إليه محققا إنه الخلاف أساسا مالي. نقول لك راهو نعاود نرجع لك ونقول لك لم تحترم حقوقه وسلبت اعترافاته، ونقول لك راهو ما فماش تلبس، ونقول لك راهو ما فماش لا بينه لا شهود لا شيء. يعني الفصل 230 على شاكلته وتركيبته ووجوده في النص كنص في المجلة الجزائية راهو ما يتوفرش في وضعية الحال. سجن يدخل من الباب يشهر به أمام بقية المساجين، أو جبنا كذا أو جبنا لكم كذا. الأم كي تمشي تهز قفة ولدها يقولها جاي لبنتك، حتى أنا على الأقل في الحالات اللي ريت أمهات رغم الظرف متاع أبنائهم واقفين بارشا مع أولادهم رغم التهمة، أما تلقى أنه المعاملة سيئة، معناها تولي على الشخص الموقوف وعلى العائلة وخاصة الأم، معناها يولي العنف المعنوي مسلط عليهم الزوز للداخل اللي وراء قضبان، معناها وراء القضبان في السجن، ولا اللي الأم هذيك اللي هز القفة ويقولها راهو جاية لبنتك. قلت لك ما فماش كان 230 لأنه زاد ينجم واحد وحده، لكن شكله أوحى انه هو معناه عنده ميولات جنسيه مختلفه، او انه معروف اللي هو يتكلم هكا صوته جويد يمشي بطريقه معينه شكلا. ديما نرجع لشكلا. كان جاي في عركه عاديه بين زوز عباد ما في حد شيء فارغ يقضى فيه بعدم سماع الدعوه، وعلى اقصى تقدير يا خطيه ولا عقوبه مؤجله، وان كانت عقوبه سجنيه باش تكون بسيطه تعاركه. لكن لانهم زوزه كذا انا نقول لك ملف فارغ، ما فيش حتى دليل إدانة، ما فيش حتى حكم، ما فيه حتى تعليل قانوني، حتى السرد الوقائع ولا سرد فماش واقع أساسا. هي الواقع ما فماش. زي واحد مشي بسقيه للمركز قال أنا الشخص هذا كان سيلو فلوس، يلقى روحه في الدوترون. نرجع لك ينجم ما عنده حد شيء، مشي قال ضربوني ما نعرفش شكون، يتعدى على هذا من جانب معناه ماشي شيء، أو هذا من جانب موظف عمومي، أو الاعتداء على الأخلاق الحميدة. أنا كنت 26 مكرر حسيلو الفصول اللي ولات على القياس للأشخاص هذو. علاش أنا نقول لك أنا معناه ثم شكون نقول لك أنا اخترت الحجر الدائم، نقعد في داري فك عليا أمي تعبدت دارنا تعبوا نظرات المجتمع ما ترحمش، خل نقعد على روحي ونستكفي في داري. ثم حاجة إنه في الملف هذا زادة في التبرير الوحيد للإدانة هو رفض الشباب أنهم يخضعوا للفحص الشرجي. الفحص الشرجي وحنعرفوه معناه إنسان قال أنا من حريتي من معناها إني ما عندكش حق تفحصني شرجيا، خاصة إنك ما فماش داعي لذلك، ويقينا منهما إنهم ما عملوا حد شيء. الرفض هذاك المحكمة اعتبرته دليل إدانة. احنا هذا مازال نقرأ في الحكم الابتدائي لأنه الاستئناف مشي في نفس التمشي لكن نقص العقوبة كهو. معناها الرفض وهنعرفوش معناها فحص شرجي. راهو الفحص الشرجي أمميا كي نحكيو على حقوق الإنسان راهو اعتبر وسيلة من وسائل التعذيب. يا سيدي احنا الفصل حطوا احنا متوفر الفصل 230. ألا تعتقدين يا محكمة إنه هذا الفصل راهو مخالف للدستور يعطي الحق والحريات والاختيار الميولات متاعنا وحرية الضمير وحرية الشخصية؟ ما تراش إنه دستورنا اللي يواكب
معناتها الاتفاقيات اللي مصادقة عليها تونس واللي مأكدتها والتمشي الأممي متاع حقوق الإنسان ما يسمك حد. ومن هنا باش نجاوبك اللي هذا هو الخطوة التالية، لأنه احنا ما صحيح يمكن راو ساعات الأم ولا البو كيف يجيك على ولده يفرح عامين عام، لكن المبدأ للفراغ متاع الملف من أي دليل إدانة لعدم دستورية الفصل 230 التجأنا للتعقيب، لأن احنا مش نمشيو للمحكمة السامية اللي هي محكمة التعقيب مش نناقشوها استراتيجيا. هنا أنا يا محكمة لو أنا عندي نص غير دستوري، لو أنا يا محكمة صحيح أنا لو باش نسرد لك اللي كنت نحكي فيه الكل شكلا إجرائيا من ناحية الأصل وضعية الملف كهو، لكن أنا باش نقول لك لو عندي مشكلة اليوم في القانون التونسي ولا تشكل مشكلة إلى فئة هامة ناس منا ولينا، حب من حب كره من كره، ذوما ناس يعيشوا معانا كيما نختلفوا معاه جنسيا، كيما نختلفوا معاه دينيا، كيما نختلفوا معاه حتى لون اللي هو مهما كان الاختلاف اللي احنا بينا وبينه، راهو إذا إنسان في المجتمع كيما أنا عندي حق في التقاضي راهو حتى هو عنده حق في التقاضي، كيما أنا عندي حق باش تحترم معناتها حقي في إحضار محامي إلى جانبي وتسمعني وتاخذ بالأدلة البراءة متاعي، مش تمشي اللي كان في أدلة الإدانة وتوظفها على كيفك، راهو أنا زادة من حقي باش تعتمد أدلة البراءة في حقي كيف أي مواطن تونسي. يلقى روحه اليوم في جريمة دو 30 فصل معناها قانونيا موجود، مجتمعيا معناها هي وصمة ولات يكفي. قلت لك يكفيك المرأة المسكينة اللي تهز قفة ولدها هي بيدها تتعرض لعنف معنوي، لا يكفي معناها شنو تعرض له، لا يكفي معناها الاضطهاد النفسي اللي يعيش فيه. والفقر عنده دور هنا، لأنه الفقر والحومة، لكن فك الفقر والحومة تلقى الميمة الحنينة اللي كنت نحكي عليها، خاطر أكثر إنسانة تمشي وتجي عليا التو تهز القفة، ثم شوية صعوبية من أخوته، ثم زوز أخوته معناتها يهدوا معناها في والدته باش ما تمشيلوش، يهدوا فيها بخروجه من السجن ينجموا يتصرفوا بطريقة قالوا لها في الحبس خير من نقتلوه، لكن مع ذلك تمشي وتزور ورغم الفاقة تهز مكتب وتمشي طول عليه، ورغم اللي يقولوا لها جايه تطل على بنتك وتدخل وكل المراه مازالت بالسفسيري لحد ساعه وتمشي وتطل وتقول لك هيك ولدي لحنين عليا. وزارة العدل كسلطة تنفيذية من حق أي مواطن تونسي دون تمييز مهما كان التمييز متاعنا كما كنت نحكي لك، راهو من حقه إنه حقه الوروج للعدالة، وعنده حق كما عنده حقوقه وعنده واجباته، هو une personne à part entière كيف أي شخص كان. أصل احنا ماذا بينا نوصلوا إنه فماش كلمة تمييز، خاطر وقت اللي نوصلوا ما نحكيوش على تمييز نقولوا رانا كنا إيجو قدام القانون. أنا شخص مش خاطر اللي شكله أو اللي مظهره نجي نحكم عليه ونحطه في إطار وفي خانة معينة. أنا كي مشيت أنا أول لقاء مع النيابة في المحكمة قلت ما سمعونيش ما خلنيش اتكلم، هذا على لساني الشبعي. آخر كلمة هذو الناس كيفنا كيفهم، نعيشوا كيفنا كيفهم، وماذا بيا كلمة تمييز تتنحى من القاموس تاع الأشخاص أقلها الأشخاص.